فإلى سماحتكم الآن الأخ الكريم محمد شعيب من أصول الشريعة السنة الثانية يخطب أمام حضراتكم حول الموضوع دور الشباب المسلم في تغيير مجرى التاريخ. محمد شعيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ولي كل عون وتيسير، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد النبي البشير والنذير، وعلى آله وصحبه ومن سار على صراطه المستقيم المنير إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل وإخوة الأحبة، أريد اليوم أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: دور الشباب المسلم في تغيير مجرى التاريخ. أيها الإخوة، حينما نتأمل الكون الذي نعيش فيه نجد أن مستقبل الإنسانية رهن بطموح الشباب إلى المثل العليا. فلا شك أن الشباب هم مستقبل الأمة والعالم والإنسانية، وأن لهم دورا هاما في تغيير مجرى التاريخ، لأن الله سبحانه وتعالى أعطاهم من القوة البدنية والقوة الفكرية ما يفوقون به على كبار السن، وإن كان كبار السن يفضلونهم بالسبق والخبرة والتجارب. أولئك الذين خاضوا في المعارك والحروب وقرعوا السلاح بسلاح الأعداء، وفتحوا البلاد بعد البلاد، وهزموا الجنود بعد الجنود، وتنفسوا الكروب عن المسلمين. هم الذين بلغوا دين الإسلام الشامل الكامل ورسالته الخالدة المعجزة من مشارق الأرض إلى مغاربها، ودعوا عباد الأصنام والأوثان إلى عبادة ذي الجلال والإكرام والسجود له والاستعانة به والتوكل عليه والخشية منه، وأنقذوا المجتمع الإنساني من الانهيار الخلقي وخلصوه من الدمار والتعاسة. ومن أمثال ذلك عبد الله بن عباس، وعبد الله بن عمر، وعبد الله بن عمرو بن العاص، ومعاذ بن جبل، وزيد بن ثابت رضي الله عنهم أجمعين، وغيرهم من الصحابة والتابعين ومن أتباعهم الذين نهلوا من العلم النافع وحفظوا لهذه الأمة ميراث نبيها صلى الله عليه وسلم وبلغوه إليها. وفي جانب آخر من قفاة الجيوش خالد بن وليد والمثنى بن الحارثة وأبو عبيدة بن الجراح وغيرهم، هؤلاء كلهم كانوا أمة واحدة، وقاموا بأعباء واجباتهم ومسؤولياتهم، فأدوا دورا كبيرا تجاه أمتهم ودينهم ومجتمعهم. لا تزال آثاره خالدة في صفحات التاريخ الإسلامي إلى يوم القيامة إن شاء الله تعالى. أيها الحاضرون الكرام، ليس شباب هذا العصر الذي نتحدث عنه إلا من ورثة. أولئك الشباب الذين رفعوا راية الجهاد ورفرفوها على أعداء الإسلام والمسلمين، وقاتلوا لتكون كلمة الله هي العليا. وقد بشر النبي صلى الله عليه وسلم ذلك الشباب الذي نشأ في عبادة الله أنه يستظل من العرش الإلهي يوم القيامة
يوم لا ظل إلا ظله. واعلموا أيها الإخوان أن المؤمن القوي المتين الجلد خير من دونه، وهو أحب عند الله من غيره، كما قال نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. تعالوا أيها المستمعون الكرام، تعالوا أذهب بكم إلى وراء 14 قرنا، إلى غزوة بدر الحاسمة، لنشاهد غلامين صغيرين من الأنصار هما يبحثان عن عدو من أعداء الله ورسوله، فلما أخبر عنه وأشير إليه شدا عليه مثل الصقرين حتى نال بغيتهما بقتله. ألا إن ذلك العدو هو أبو جهل فرعون هذه الأمة. وإن الغلامين صغيرين هما معاذ ومعبد ابن عفراء اللذين تجرعا كأس الشهادة أيضا في نفس المعركة. ولا يفوتنا في هذا المقام دور الصحابي الجليل مصعب بن عمير رضي الله تعالى عنه، الذي نشأ وترعرع كأبناء الأمراء والملوك في الترف والتنعم والبذخ والرخاء، ولكنه بعد اعتناقه الإسلام أبلى بلاء حسنا في غزوة أحد حتى استشهد. وهاكم محمد بن القاسم الثقفي الذي فتح السند وهو ابن 17 سنة. وكذلك نجد أمثالا كثيرة من الشبان الأقوياء والأبطال والفرسان الذين تركوا آثارا خالدة في التاريخ لمن بعدهم. وهؤلاء إخواننا الذاهبون الذين سجلوا تاريخهم المجيد بدمائهم النزيهة البريئة، فلا بد لنا أن نتصف بصفاتهم ونمتاز بميزاتهم ونأتسي بأسماتهم ونتسلح بسلاحهم ونحلي أنفسنا بحليهم. إذا فعلنا ذلك يكون النجاح حليفنا دائما. وفقني الله إليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. अल हिकमा इंटरनेशनल, जिंदगी शऊर से।